كما قلت لك موتيفاونا، ان شاء الله نروح حبه حبه ان شاء الله لل finale. بيت كما قلت لك، الحمد لله انا وبغداد من لعبنا في الصغر نعرفه كيف يلعب، وكي عطيتها له رحت له نجري، هو تعرف فيه grand joueur، حطها لي بطانو حطيتها في الشبكة. الحمد لله ربي وفقني وين ماركيت but الاول. donc الحمد لله دخلنا bien concentrés، وين حبينا ما تكونش مفاجاة كما المنتخب المصري والمنتخب المغربي، وهذا يكون حافز لينا باش نروحوا بعيد في هذه البطولة ان شاء الله. ما نقدروش نتخباو، باذن الله نلعبوا عليها كما يقول الجمهور. bien sûr نلعبوا عليها كما قلت لك قلب ورب ان شاء الله، باش نفرحوا الشعب تاعنا ان شاء الله. كلمة للجمهور الجزائري. نشكر الجمهور تاعنا اللي راهم، نقول لهم روحوا ان شاء الله ندوها منا ان شاء الله. مالي ولا كوت ديفوار؟ اللي جات نروحوا بعيد ان شاء الله. الله يحفظك.